المشاهدين، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بكم في حلقه جديده برنامج الداعيه. في فيلم مولان التنين موشو عشان يبهر مولان بقوته اللي بتعوضه عن حجمه الضئيل يقوم قايل بصوت عالي: عينيا بتشوف تحت الهدوم. يا بخته ليه يا عم؟ في هذه الحلقه انا جاي لك ببعض الحلول العلميه لمساعدتك في النظر لكل ما هو تحت الهدوم. ايه ده؟ يعني حتى العلماء بيفكروا في الحاجات القبيحه دي؟ احب افاجئك واقول لك ولو سمحت ما تقولش حاجات قبيحه، ده عادي، ده علم، ده حياء في العلم. ولو مش هم اللي هيفكروا، مين اللي هيفكر؟ ومن القرن اللي فات كمان، واهميتها في الوسط العلمي كافيه لحصول مكتشفها او على الاقل اللي سماها على اول جائزه نوبل في الفيزياء. فشوف الاهميه، اول جائزه نوبل في الفيزياء للاشعه اللي بتشوف تحت الهدوم. لك ان تتخيل حاجه زي كده مهمه ازاي. مش عايز اقول لك ان حاجه كده موجوده في منهج ثالثه ثانوي، بس ساعتك لما تذاكرش كان زمانك اكتشفتها دلوقتي وصايع. العلماء من اول القرن اللي فات وهم بيحاولوا يدوروا على هذه الاشعه اللي تقدر تخترق الهدوم وتوري لنا ايه اللي تحت. يقال ان اول مره حد نجح في حاجه زي كده كان العالم ده سنه 1895. هو الاسم العالم ده بس انا مش عارف انت عشان الماني. اكتشف نوع من الاشعه فيها هذه المواصفات، والاول مره في التاريخ بقى عندنا القدره نشوف عالم تاني. عشان نشوفه كنا محتاجين حاجات تتقطع. الجدار اللي كان بيفصلنا بقينا نشوف وراه من غير ما نقطع حاجه. ولا تتخيل حاجه زي كده كانت مهمه قد ايه؟ بعد اكتشافها بقينا نقدر نحدد فين اماكن الرصاص، فين اماكن الكسر. سنه 1896 كنا فرحانين قوي باكتشاف فضه كانت نزلت في زود طفل، شفناها كده وهي جوه. زمان كان الدكتور لازم يفتح عشان يعرف ايه اللي جوه. خلاص دلوقتي المستخبي بان. بس بالرغم ان فوائد الاشعه دي كانت كتير الا انها كانت خطيره جدا. سلسله اكتشافات من جامعه كولومبيا خوفت الناس جدا، وفي تجارب كتير طبيه كان لازم تقف خوفا من الاشعه دي. بعد كام اسبوع بعض المرضى اللي تعرضوا للاشعه كان جلدهم ابتدى يجف، وفي بعض الحالات الضوافر ما عادتش بتطلع، توقفت عن النمو. اي جلد عليه شعر تعرض للاشعه الشعر ده بيقع. في بعض الحالات الاعضاء اللي تعرضت للاشعه كان لازم تتقطع. ده طبعا غير تسبب الاشعه دي في سرطانات. وزي ما قلت اكتشاف الاشعه دي ما كانش حاجه عاديه، حتى الناس العاديين كانت بتتكلم في الموضوع ده. فدكاتره كتير كانوا بيستخدموا الاشعه، وبالتالي عندك سنه 1902 بعد 6 سنين بس من اكتشاف الاشعه كان في اكتر من 88 حاله تعرضت لمشاكل. دكاتره كتير عرفوا عنها وبيستخدموها من غير ما يعرفوا اضرارها. ايه ده؟ ثواني، مش الاكس رايز؟ انت بتخمني؟ انا عايز اشوف لحم يا عم، مش عايز اشوف عظم. انا نسيت السؤال، سامحني. انا افتكرتك عايز تحت الهدوم. قول لي ان انت عايز تحت الهدوم بس فوق اللحم، افهم انا كده. وفي الحاله دي ممكن اقول لك انا فهمتك غلط، بس يعني في بعض الحالات الاكس رايز ممكن تشوف اللحم. ايه ده بجد؟ في بعض الناس سنة 1998 بيقولوا ان في موديل كاميرا يقدر يعمل كده، بس الكلام ده ما طلعش صح قوي. كاميرا تقدر تشوف انفراريد، فممكن تعمل لك رؤيه ليليه لطيفه جدا. الفكره بقى ان الكاميرا كان فيها عيب، كانت بتشوف الصبح رؤيه ليليه، فلو اللبس خفيف شويه يعني ممكن تلقط حاجات. بس على حظك الشركه صلحت العيب والمشكله اتحلت. سنه 2006 ابتدى يطلع نوع من انواع السكانرز بيستخدم الاكس رايز بس يقدر يشوف تفاصيل زياده، وكان فرصه ذهبيه ليك لان السكيورتي كانوا بيقولوا ان هم بيشوفوا حاجات، بس للاسف برضه تم منعه. بس سيبك من الاحلام التافهه دي، خلينا نسال اسئله اكثر اهميه. ليه تشوف تحت الهدوم؟ هي الهدوم بتخبي ايه؟ عشان ابقى صريح، بس ايه اللي احنا عايزين نخفيه لما نلبس هدوم؟ ايه تحت الخيوط دي اللي مخلينا عايزين نستره؟ دي اسئله صراحه صعبه. التقدير الحالي ان البشر موجودين على هذا الكوكب تقريبا من 300,000 سنه. في دراسه 12 سنه 2011 من جامعه فلوريدا عن طريق ان هم يشوفوا تاريخ وتطور نوع من انواع الامل اللي كان بيعيش في اللبس، توقعوا ان تقريبا اول مره نلبس هدوم كان من 170,000 سنه. السؤال بقى ليه لبسنا الهدوم دي؟ والله الاقتراحات كتير. ناس تقول لك عشان العصر الجليدي، مش معقوله هنقدر نعيش بلابيس كده والدنيا متلجه. البني ادم المتعارف عليه النهارده عشان يعيش في حته زي اوروبا لازم على الاقل يبقى مغطي 90% من جسمه. حتى النياندرتال نوع من انواع البشر كان عايش زمان كان لازم عشان يعيش في المناطق البارده دي لازم على الاقل يغطي 70% من جسمه. والنياندرتال نوعا ما يعني كان ضخم شويه مقارنه بالهومو سيبيان البني ادم بتاعنا. فدي على الاقل ممكن تفسر ليه البني ادمين اللي في المناطق البارده بيلبسوا هدوم. بس عدم المؤاخذه كده في مناطق الدنيا فيها حر ليه نلبس هدوم؟ ايه ممكن يبقى سبب الهدوم اللي عليهم؟ برضه ما نعرفش قوي. بس من الاقتراحات اللي موجوده، اولا في ملاريا والناموس هيبهدلك لو مش لابس. ثانيا يعني زي ما تقول كده احنا تقريبا الكائنات الوحيده اللي واقفه اغلبيه الوقت. الوقوف حلو عشان بيفضي الايدين، يخليك تكتب وتعمل اختراعات بايدك، بيفضي الايدين. بس مع الوقوف اعضائنا التناسليه بقت على البحري قدام الناس على طول، كل حاجه باينه. وعلى عكس الكائنات الثانيه اللي بيبقى ليهم موسم للتزاوج، فمثلا بعض القرود مثلا بعض المناطق في جسمهم بتغير الوانها، وده بيدي رساله للجنس الاخر ان احنا في موسم التزاوج، اطلب لي حاجه بقى. لكن في البني ادمين الوضع مختلف، الستات والرجاله ما عندهمش موسم تزاوج،
المحل شغال على طول، ممكن تقريبا في اي وقت اي حد يخلف، ودي مشكله لان اطفالنا بتاخد وقت كبير عشان تنمو. لو فضلنا نخلف كتير مش هنلحق ناخد بالنا منهم، فكان امن طريقه على حسب بعض النظريات اننا نلبس، واللبس يقول مش دلوقتي. واهدى بقى، اهدى. المهم المجتمعات ابتدت تلبس، وكان الغرض انه خلاص مش دلوقتي، احنا مش جاهزين للخلفه، واختفاء اعضائنا التناسليه خلى في نوعا ما سيطره على الخلفه. بعد كده اللبس بقى يحكي حاجات ما بتتحكيش، اللي مش باين للناس. في روما مثلا اعضاء البرلمان كانوا يلبسوا بنفسجي، ده بيعكس وظيفتهم. في الصين كان الملك بس هو اللي يلبس اصفر. وفي مجتمعاتنا الحاليه الاكثر تخصصا اللبس بيعكس حاجات كتير عن شخصيتك. النهارده احنا بنلبس هدوم عشان نظهر هويتنا، مش بس تغيير الوان. النهارده العمه للازهري، الميري للعسكري، الاحمر للاهلاوي، البراند للبرجواز، الجينز للروش، والبدله للفورمه. دي ممكن ما تكونش حاجات حقيقيه، بس في اذهان الناس بتدي معاني كتير، بتملى فراغات كتير بغض النظر عن صحتها، واحنا بنتحكم فيها بشكل كبير لان عوزنا او ما عوزناش. الهدوم اللي بنلبسها ما عادتش بس بتغطي حاجات، دي بقت بتوضح حاجات. الاول كانت الحكايه باديه بحجب، دلوقتي بقت باظهار. وترجعنا للسؤال اللي سالناه في الاول، ازاي تشوف تحت الهدوم؟ احنا ممكن فعلا يكون عندنا القدره اننا نشوف تحت الهدوم. عملنا اجهزه متطوره جدا ممكن في فتره من الفترات تشوف كل حاجه، بس السؤال الحقيقي سؤال ميتافيزيقي، ايه اللي فوق الهدوم؟ ايه اللي الهدوم دي بتعكسه؟ ايه اللي الشخص ده عايز يقوله من خلال الحاجه الوحيده اللي تقريبا له الاختيار فيها؟ محدش بيتحكم في منظر وشه، ومحدش بيتحكم بنعومه او خشونه شعره، بس احنا نوعا ما متحكمين بلبسنا. عايزين نقول ايه باللي احنا متحكمين بيه؟ شكرا. واخيرا وليس اخيرا، المصادر موجوده تحت، كان موضوع شيق جدا. ما تنساش تشوف الحلقه الجايه وتشوف الحلقات اللي فاتت. واخيرا ما تنساش لو انت على اليوتيوب ما تنساش تعمل سبسكرايب عشان يعني يجي لك الحلقات بعد كده، تعمل العلامه اللي هي بتاعت البل دي تدوس عليها عشان يجي لك يعني نوتيفيكيشن ان احنا نزلنا حلقه، بتاعتك المفروض تخش وتشوف.